السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وبصحه جيدة. يلقاكم ان شاء الله هذا الفيديو في احسن الاحوال. مرحبا بكم في قناة Recetas de نسرين. غنحضر معكم اليوم سكسو بالخضره كيجي بنين ورائع. خليكم معايا البنات. عندي واحد السر باش يجيكم سكسو ديالكم بالخضره بنين وغزال ورائع. عندي واحد السر غنعطيه لكم، خليكم معايا دابا. المهم انا نعطيكم المقادير. عندي هنايا اللحم، الحمص، القزبر ومعدنوس، الثومه، عندي السمن، الخضرة. كتعملوا نتوما الخضروات اللي كتبغيو، يعني كاين بزاف الناس ما كيعجبهمش السكسو يكون مشارجي بزاف بالخضره، يعني هاد المسالة ديال الخضر كتبقى على كل واحد والذوق ديالو. المهم انا عندي هنايا غنطيب الخضرة بوحديتها واللحم بوحديتها، باش نستغل الوقت. يعني انا كنطيب في اللحم وفي نفس الوقت كنعمل الخضرة كطيب. في طنجره جبت جوج طنجرات اللي غنطيب فيهم الخضرة واللي غنطيب فيهم ممكن كتعملوا نتوما في الطنجره والكسكاس. المهم كل واحد كيطيب في اللي كيرتاح. في الطنجره ديال اللحم وضعت البصله، عملت الثومه والزيت، وفي ديال الخضرة حتى هي غنعمل هنايا بصيله اللي حكيتها، وهنايا واحد الملعقه كبيرة ديال الثومه، تقريبا واحد جوج فصوص ديال الثومه، قزبر ومعدنوس مقطعين رقاقين، السمن. هنايا غنوضع واحد الملعقه كبيرة ديال مركز الطماطم غير في الخضرة ماشي في اللحم، وكنوضع اللحم وكنشحر مزيان. يعني كتربحوا الوقت نتوما كتعملوا التوابل وكتعملوا الزويته ديالكم وديك الشيء. وضعت هنايا زيت الزيتون، وضعت الحمص، واحد الضمة ديال الزعفران في بجوج بيهم. توابل عندي هنايا الابزار، الملحة بطبيعة الحال، كنبدا واحد الملعقه ديال الخرقوم، ملعقة ديال راس الحانوت، عندي غير شوية ديال راس الحانوت، والابزار والسكينجبير. هادو هما التوابل اللي وضعت في الخضرة وفي اللحم. الزيت عملت انا واحد ربع كاس ديال الزيت عادية وربع كاس ديال زيت الزيتون، باش كنعرفوا بان سكسو مع عملت السمن، زيت بلديه، زيت ديال الطياب العادية، فكنعرفوا بان سكسو كيبغي اليدام وكيجي مزيون ميدم. صافي شحرت مزيان الحيمه، غطيتها، شحرت حتى ديك هذاك التوابل اللي عملت في البصيله اللي غنعمل فيها الخضرة، وعملت الماء وكنوضع الخضرة هنايا. بحال اللي قلت لكم الخضرة كيبقى كل واحد وشنو كيعجبو الخضيره ديالو. فعملنا كلشي كيطيب كلشي مع بعضياتو. فانا جبرت ديك الفلفله، جبرتها البنات مقطعه وطلق لي الحار بزاف، زولتها وبدلتها بفلفله اخرى. المهم هنايا تشحرت ديك الحيمه مزيان ومرقتها وخليتها كطيب على بوطه مهيله. المهم عندي هنايا هاد السكسو هذا غزال، سكسو كيتباع في جميع المحلات التجارية، سكسو بخمس حبوب، كيجي بنين ورائع. هنايا وضعت السكسو ديالي ومليحه وزويته وكنبسبس مزيان هاد السكسو هذا. حتى كل حبه ديال السكسو كتدخل فيها الزيت، وكنشبر الماء طايب تقريبا واحد جوج كيسان ديال الماء يكون غليان طايب، وكنوضعو على هاد السكسو هذا. كنعمل واحد جوج تحريكات حتى كيتلبس كامل بديك الماء، وكنغطيه بالسلوفان وكنخليه واحد المدة ديال 5 ديال الدقائق. بحال هاد المرحلة هادي بحال اللي فورتوه شي جوج تفويرات كيجي. انا غنوريكم ما دوز واحد 5 دقائق. انا فتحت معكم هنايا هاد البلاستيك وشوفوا بحال لي يعني كتوفروا التعب ديال جوج تفويرات. صافي كنبقاو نبسبسو مزيان هيدا، كنشبروا الطنجره والكسكاس وضعنا فيها الماء، وغنوضع فيها هاد السكسو هذا وغنخليه كيتطبخ واحد 10 ديال الدقائق. صافي مي طاب واحد 10 دقائق، غنضيف له شوية د المليحه، شوية زيت الزيتون، واحد شوية د الماء هيدا غير بيدنا كنرشو غير بشوية د الماء، وكنردو مرة ثانية، يعني سكسو كيتبخر جوج المرات صافي. صافي طب حتى مرة ثانية عملنا على البوطه، خليته غير واحد 10 دقائق وصافي دغيا وجد. ديك المريقه طابت، اللحيمه طابت، صفينا ديك المرقه، شبرنا الصفايه وصفيناها بها باش كان نمرق انا السكسو ديالي باش كيجي بنين ورائع بزاف. هما كتمرقوه ما كتمرقوهش بالمرقه ديال الخضرة، كتمرقوه بالمرقه ديال اللحم واللي وضعنا فيها اللحم والحمص هذاك باش كتمرقوا السكسو ديالكم بهذه الطريقة هذه. يعني كتشبروا ديك المريقه كتصفيوها وكتكبوه كامل وكتبسبسو مزيان. ديك السكسو كيتلبس كامل بديك المريقه ميدمه اللي خاطره، جات رائعة بنينه بزاف، فيها السمن، فيها زيت الزيتون، فيها يعني ديك التوابل ديالنا والسمينه، خصوصا تكون السمينه مزيونه فكيجي سكسو رائع. الخضرة طابت صافي، كنزينوا الطبق ديالنا عادي فكيجي بنين ورائع بزاف. المهم اللي تغدى بهذا السكسو هذا فكلشي عجبو. فانا قلت لكم السر باش يجيكم السكسو ديالكم مزيون هو مرقوه باللحيمه، بالمرقه ديال اللحيمه، فكيجي بنين. كنعرفوا شوية الخضرة بحال اللي كتطلق البسوليه في المرقه، فمن الاحسن تمرقوه بالمرقه ديال اللحم. فكنتمنى هذا الفيديو هذا اللي قدمت لكم اليوم ينال الاعجاب ديالكم وتجربوا هاد الطريقة هذه ديالي، فاكيد اكيد هتعجبكم، وخصوصا بهاد السكسو ب5 ديال الحبوب كيجي بنين ورائع بزاف. كنتمنى هذا الفيديو اللي قدمت لكم اليوم ينال الاعجاب ديالكم. بالصحة والراحة، والسلام عليكم.